السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا اليوم 24 شهر 1 2026، مدينة إفران كتستيقظ على هذا الخير هذا اللي نعم علينا به الله سبحانه وتعالى. أجواء اللي رائعة واخا صعيبة شي شوية. اللهم بارك. السي انوار، اجواء اللي خيالية. كنعتذروا على انقطاع البث الاخوان. هانتوما سبحان الله، هاد العام هذا كتنعس كتخلي الثلج، كتفيق كتلقى داب، كتنعس ما كاينش الثلج، كتفيق كتلقى الدنيا بيضاء. والله يدومها نعمه وصافي. هذا ما غادي نقول. ماجي en face الشوطه كتعطينا الوجه. المكان اخي كنتواجدوا بحي الاطلس والمعروف بتيم الداقين. اللهم بارك. واحد البرد بنادم تيزلق الشي دابا صعيب، ما خصكش تكسير، وصعيب حتى على بنادم اللي غادي على رجليه، راه يقدر يزلق ويجي عندك. بقى شي وحدين ما مسوقينش غادي نواصل. انت شو كي كدير في الطوموبيل؟ لاحظتو كنت غنطيح انايا على رجلي. راه صف القضية شي كترون. خويا جيت كلاكسوني، جيت تشوف الناس حاصلين، جيت كلاكسوني باغي طير. شكون اللي كيخلعني؟ هي البراني الصراحة. كيعرف شي سوق، شي ما كيعرفش يسوق، زعما ما كيعرفش يسوق في الثلج، حيت السوقان ديال الثلج لا علاقة له الاخر، وما كايناش كوسطا. خاصك شي واحد. هذا مسجد. يدي جمدات. يدي جمدات الاخوان، جمدات. شنو هي؟ شنو بنادم تيخرج ما تيشوفش، تيشوف غير قدامه بخوت الشوط، ما كاينش عيني. دابا الوضع فاش غادي انا مزيان عاطيها بالدار، اما فاش كتكون طالع كتجيها فاس كتحكمك مزيان ما كتخليكش تشوف. ولكن راه واحد المنظر اللي خيالي الصراحة. في يدي جمدات. اللهم بارك. الطلعة دايما كتحس العباد الله. يا الله. بنادم حاصل، الشباب كيعاونوه شي شوية باش يزيد. شتي، هانتوما شوف. ما تكسيريش اخويا وبراكي شوية اللي من شوية الله يستر. والله الا كان كيسير عليه بوحدي كنقول لك لا هذا دير لهنايا شوية، تجلس معايا شوية. كاين شي واحد كتقدم لنا النصيحة بحال دابا هذا ما تكسيريش ما كدا، تيتسوق ليك تيسحب واش راه حنايا بغينا نديرو لاجر، راه بغينا نعاونوك. سلام خويا عز الدين، مرحبا بك اخي. تحياتي اخي علي. السلام عليكم. انتم الاخوان وعادي، راك عارف حنايا المغاربة عندنا واحد كاين اللي ما كيتقبلش النصيحة، كاين عاوتاني اللي كيجيب ليه الله راه انت ما نعرف واش باغي تعيق عليه ولا ما عارف. حنا راك عارف حنا ما عندناش اشكال، حنا تعطي فكرة لبنادم وصافي. خويا يوسف من فاس، السلام خويا، مرحبا بكم اخي. خويا اسامة السلام عليكم، بالصحة والراحة، الله يحفظك اخويا حسام، الله يعطيك الصحة، الله يكبر بك. انتم الدراري فرحانة، يلا سير سير سير، برافو عليك، سير هاديك كاين. السلام خي، واش هادشي اليوم؟ واه هادشي اليوم اختي راه live هذا. كيفاش اكلت الطعام؟ خويا هادي راه افران، هذا حي الاطلس، هادشي راه live زعما. واخويا معتصم افران هادي يا اخي، حنا في حي الاطلس بالضبط. انا جبدت لي يدي. السلام عليكم، ممكن سؤال؟ مرحبا خويا مروان، خويا علي مرحبا بك، الله يحفظك اخي. مرحبا خويا مروان، خذ راحتك. شحال تحت الصفر اخاي خويا؟ دابا غادي تكون فهمتي شي واحد جوج، مكاينش تحت الصفر، مازال شي شوية حتى الليل عاد كتقلب تحت الصفر. خويا شهر هو كيطيح، ولكن راه ماشي بهذاك المعنى ديال دابا الناس راه عندهم فكرة غلطه. الشيء الثلج اللي كتشوف كامل تقدر غدا الصباح ما تلقى حتى قطرة باذن الله، تبعوا الشتا والضبابه دغيا يتسالى. راه داكشي باش كيطيح، ولكن كيدوب. بحال دابا غير البارح راه كاين فيديوهات في la page بالتاريخ وكذا، راه ما كايناش قطرة ديال الثلج، حيت كان déjà طاح البارح وني داب دغيا تبعاتو الشتا، واحد الشتا تبارك الله اللي يا سلام ما حبساتش النهار كامل وداب. شنو قال لك؟ تيمدقين اخويا، تيمدقين. وهذه الطريق نتاع عين فيتال اخويا. الطريق هانتا كما كتشوف الطريق راه شبه مقطوع، حتى كاع الا تفتحات راه غادي تكون صعيبة القضية دابا. ابا كريم هاني هبط مع الجهة ديال الواد، شوف كي داير داكشي زويو. هذاك الشيء علاش غادي مشات لي وراش بعدا وطلع المحل وجيب. هذاك الشيء اللي كاين، الله يحفظك ابا كريم. اخويا الطريق شبه مقطوعة كما قلت، صاحبي ما يقدرش حتى يقول شكرا. السلام اخويا، واش هادشي اليوم؟ اليوم اخي هادي افران بالضبط بالضبط اخويا افران. كيتعاودوا les commentaires ولا؟ اخويا بالنسبة لشحال الوقت باش طاح الثلج وهاد الامطار، نكذب عليك اخويا انايا. المهم الثلج مده هادي ما طاح الصراحة الله، فاش كان كيطيح تطيح واحد الكمية صغيرة، حتى دابا راه ماشي شي كمية الصراحة. هانتوما الكلاب فرحانين ناشطين، هذاك هرب المولف نبرو عليه يتبعوا هذوك دابا كاع ما تشدهمش. الله يحفظك اخويا محمد، وتحياتي خويا محمد، الله يتوب عليك. شكرا اخي خالد. ام زينب شبه مسدود هاد الطريق، انت راه كتبان لك انا راه غادي في وسط الشانطي، راه صعيب باش تمشى فيه دابا على ما تحل. اللهم بارك. خويا بدر نسولك على لوطيلات واش خوي؟ خويا ما عنديش فكرة الصراحة د الله هادشي نتاع الكرا، ولا راه كاينين صفحات خاصة بهادشي تقدر تسولهم. الصراحة هاد العام هذا استثنائي من ناحية الثلوج استثنائي. اما الشتا راه العام الفايت طاحت اش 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 ما بغاش يجي. مرحبا اختي ام زينب، مرحبا على الراس والعين. تحياتي السي عزيز، تحياتي والله يحفظك اخويا عزيز. اجواء اللي خيالية. ضروري. يا سلام، واه على ديكور، شحال هادي ما شفت الاجواء بحال هكا. حتى الماء راه بدا كيجي، المياه ولات كترجع للمجاري ديالها. انا غادي نزعم وغادي ندوز من هنا، واخا ما عرفتش كاع شنو تقدر تلقى قدامك، ولكن كلشي ما تيسر الله. حنا شي 15 العام في سوس ما شفنا الشتا. والله يرحمنا اخويا، دابا راه هاد العام هذا ان شاء الله راه كاين غير الخير، ومن هنا للفوق راه غنشوفو غير الخير ان شاء الله بجهد الله. شفتو لما فين وصل؟ هنا هو راه كاين donc كاين الشلال، اللهم بارك. يعني غادي نشوفو الشلال نتاع عين فيتال من بعد 15 عام كما قال الخو. مادام كاين الصوت ديال الماء من هنا. تحياتي من تونات، الله يحفظك اخي، وتحية للناس ديال تونات في سايك تاما وكاع النواحي. ومرحبا اخويا حسن، مرحبا على الراس والعين. سير اخويا، واش انت جزائري؟ الله يسهل عليك سير. شوف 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 المناظر. اللهم بارك. الله يحفظك خويا، تحياتي من فلوريدا. شكرا اخي بزاف، حنا تحياتنا للناس نتاع فلوريدا كاملين. انتم شوف راه هاد الواد هذا راه ما يزيد على 15 عام ما رجعش فيه قطرة د الماء. دابا راه الحمد لله هاد الواد هذا هو اللي كيعطي الشلال، يعني غادي يكون الشلال عامر. الله توصل ل 50 سنتيم لا ما كنظنش. انت غتكون شي 10 15، هادشي اللي غادي يكون. خويا الطريق مسدودة خويا، الناس نتاع راك عارف المغرب كامل، في المغرب تقدر تلقى ماشي غير من تاونات، من جميع النواحي. الله يحفظك اختي ايمان، الله يسهل عليك. واي فران خلاص هاد الجو هذا افتقدت. هو دابا هذا هو الواد اللي كيعطي الشلال ديال عين فيدا. مادام هذا فيه الماء بنسبة كبيرة غادي يكون في الشلال، ماشي بنسبة اش تبارك الله الماء ما دايز من الطريق. شوف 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 شوف، اللهم بارك. اوه ابلوكيتو اختي، هذاك راه جزائري هذاك باين، كرغوه ليه هذاك. شوف بنادم على مستوى كيداير. اودي اش غادي نقولك، ما تعمرش راسك كاع بحال هذا. نعم خويا حفيظ، علاش سولتيني؟ راه بزاف les commentaires، غير سمح لي اخي الا ما جاوبتكش، حيت ما كتمشى فهمتي، ما يمكنش تقرا. ممكن تعاود لنا السؤال ونجاوبوك اخي. شفيق إفران كنا فيها في شهر 11 خويا. عين فيتال ديك هي عين فيتال لاش هابطين اخويا، العين فيها الماء. البلاصة سميتها عين فيتال. تبارك الله شحال بالنسبة لشحال يبقى ما يقدرش تحكم، كلشي ديال الله. يقدر يدوب في البلاصة، يقدر يطيح عليه، يقدر ما تقدرش تحكم، ما تقدرش تحكم شحال غادي يبقى الثلج ولا شحال غادي يشد. احنا قربنا للشلال، كنسمع الصوت ديالو. اللهم بارك. اي هاد المنظر هادي شحال هادي ما شناو. با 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 منين دوز تلفت دخت. هانتوما الاخوان، الله كنتم الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على هادشي كامل. دي مشات جملات. هانتوما الاخوان هذا الشلال ديال عين فيتال، اللهم بارك. اوه اللهم بارك وزد في ذلك. الله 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 الله. شتي هاد المنظر هذا ما يزيد على 15 عام ما تعاودش. اجواء اللي خيالية الصراحة الله. اخوان كنعتذروا غادي نقطع حيت شي فيديو، وفرصه سعيدة مرة اخرى ان شاء الله. تهلاو في راسكم، وشكرا بزاف على ال partage، شكرا على الدعم. تهلاو لي في راسكم.